السلام عليكم ورحمة الله، بكل الخير يتجدد لقاءنا معكم نشوى من قناة اكتيف وومن. النهاردة هنزرع مع بعض الطماطم. المقطع ده انا كنت رفعته لكم قبل كده. احنا بس هنجدد او هنحدث زراعة الطماطم وهنشوف هنسمدها ازاي ونراعيها ازاي الى ان نقطف الثمرة باذن الله. احنا بنجيب ثمرة الطماطم، اي ثمرة طماطم حمراء وناضجة وكويسة ما فيهاش اي عطب او اي بقعة او اي حاجة، وبنعصرها، بناخد البذر اللي فيها وبنغسله كويس قوي تحت الحنفية وبنشفه بمنديل او بنسيبه ينشف في المطبخ، مش في الشمس. هما 3 4 ساعات هتكون البذور نشفت ان شاء الله هنبدأ زراعتها. بس حابة اقول ان احنا ممكن نزرع الطماطم مرتين في السنة، ازرعها في شهر 2 و3 و4، وممكن زراعة متأخرة في شهر 5، وازرعها في شهر 9 و10 و11. دول المعادن اللي نزرع فيهم الطماطم مرتين في السنة. هي ممكن اكتر من كده بس دول انسب مواعيد. بعد ما نشفت البذور شوية هجيب كوبايات الشتل، انا بشتل فيه كوبايات بلاستيك علشان خاطر تبقى سهلة النقل لما يكبر البذور، يعني يتنبت وتكبر. بعمل فجوة بحط فيها شوية بذور. لو البذور جف عن كده بنصرها على وش التربة وبعدين هنغطيها بطبقة خفيفة ونروي التربة. بس هنا انا راوية التربة اساسا، فعملت فجوات واحط فيها البذور. انتوا حاولوا تخفوا البذور عن كده لان هي في شتلات بتصح يعني، فهتبقى كتيرة قوي على الكوباية، علشان برضو ما تبقوش عارفين ان هي اللي ممكن تخفوها، فممكن تخفوا واحدة صحيحة وتبقى كويسة. انتوا هتقللوا البذور، يعني هتحطوا في كل فجوة بذرتين كفاية. بعد كده هنغطيها بكمية من التراب مش كتير، كمية خفيفة بس علشان خاطر برضو واحنا بنروي البذور برضو ما تطلعش فوق السطح. وانا بفضل تربة البتموس للشتل لانها بتبقى سهلة جدا في النقل. خلاص كده احنا غطينا البذور، هنبتدي نرويها بالراحة من الجنب كده، ولو في بخاخ يكون افضل. ارويها شوية شوية عشان بس التربة تتشرب. برويها ري غزير، ري كويس جدا يعني في الاول عشان خاطر البذور تنبت. هغطيها بكيس بلاستيك وهسيبها في المطبخ لمدة 4 5 ايام، وهنكون عاملين في الكيس مجموعة ثقوب في اعلاه عشان خاطر التهوية والرطوبة مزتش قوي في التربة. ولو لقينا التربة محتاجة ري برويها. بعد كده بشيل الكيس وبسيبها في المطبخ برضو لحد ما بيوصل طولها للطول اللي احنا شايفينه ده. ابتدي اخرجها للشمس. في الفترة دي ما بكونش محتاجة اي سماد غير النيتروجين عشان خاطر تكون المجموع الخضري بتاعها. فبرويها مرة في الاسبوع بمية بواقي البن والشاي، وبرويها بمية سلق البيض ومنقوع الخضروات، بواقي الخضروات دي شهر ونص او شهر واسبوع، يعني شهر واسبوع او شهر واسبوعين، مش متذكرة قوي. زي ما احنا شايفين كده انا بس بحميها من تيارات الهواء وبحميها من اشعة الشمس الشديدة قوي. لما بيبقى في شمس شديدة قوي بنزلها بحطها في مكان مضيء، لكن مش مشمس بشكل شديد يعني. لما الشمس بتبقى خفيفة بطلعها المكان اللي فيه الشمس. وياريت التربة يبقى فيها كومبوست من البداية عشان خاطر النبتة تاخد الغذاء والعناصر اللي هي محتاجاها في كل مراحلها. النبتة دي عمرها تقريبا كده 2 2.5 شهور. زي ما احنا شايفين المجموع الخضري بتاعها كويس. احنا لازم نعمل لها زي وتد، لان نبات الطماطم متسلق، فلازم يبقى في حاجة كده تتسلق عليها عشان خاطر تسند الساق بتاعتها وما تضعفش، وكمان تسند الفروع. انا هنا ده كان عندي هيكل معدن، فسندتها عليه. كل الفروع مسنودة على جزء من الحامل او الستاند المعدن، وكنت عاملة وتد شابكة فيه الساق، وبدأت تكبر وتطلع وتتسلق على الستاند اللي انا عامله لها ده. بيكون في زيادات بين الافرع بنشيلها. هنا الزهور بدأت تطلع زي ما احنا شايفينها كده. هي الزهور كلها ما بتطلعش وقت واحد،
بتطلع بعد شوية. دي الشجرة عمرها تقريبا كده 3 شهور. لو الزهور او الثمار طلعت قبل كده لازم نقطفها. طبعا عدى 3 شهور والزهور ما تلقحتش، ما كانش فيه نحل ولا حشرات تلقحها، فبنلقحها تلقيح يدوي زي ما احنا شايفين كده. بنيجي عند الزهرة وبنهزها بس بالراحة عشان خاطر ما تقعش، وبنخف المية. هنا بقى بيجي دور الري، بنخف الري شوية عشان خاطر الزهور تلتصق بالساق بحثا عن الماء فتقوى وما تقعش. لان في ناس كتير قوي بتشتكي ان الزهور اول ما بتظهر بتقع، ده نتيجة زيادة الري او تيارات هواء شديد، عشان كده بنحميها من الهواء. في الوقت ده وقت الازهار لازم نسمدها بفوسفات الكالسيوم. احنا عملناه قبل كده وهسيب لكم الرابط الخاص بيه في صندوق الوصف عشان تعرفوا طريقته. بجيب القشور بتاعة البيض الخاصة بفوسفات الكالسيوم وبنصرها على التربة، وباخد معلقة من فوسفات الكالسيوم وبضيفها للتر مية وبرش بيها الورق كله، وبرش بيها كمان التربة زي ما احنا شايفين كده. احنا هنرش دلوقتي الورق كله وكمان هنرش التربة علشان خاطر نديها الكالسيوم اللي هيقوي الزهور وهيقوي كمان او هيسرع الاسمار. بنرش الورق حلو قوي. دي بتحصل مرة كل 3 اسابيع، يعني في الوقت ده هي محتاجة فوسفات الكالسيوم مرة كل 3 اسابيع. وزي ما قلنا بنظبط الري. الطماطم ما بتحبش التعطيش وما بتحبش ان احنا نغرق لها التربة علشان الجذور ما تعفنش، فهنروها ري جيد جيد، يعني المية توصل للجذور مش ري سطحي، تبقى السطح بس هو اللي فيه المية. هنخلي بالنا من المعلومة دي كويس قوي. وياريت تزرعوا اكتر من شجرة طماطم لان مش معظمهم بيصحوا، وفي بيصح وما بيكملش. حصلت معايا يعني، ما تقلوش، بتحصل معانا كلنا. في حاجات بتكمل معانا وفي حاجات بتبقى بادية كويسة قوي وما بتكملش. كمان في الوقت ده ممكن اسمد بمنقوع قشور الموز، هيبقى حلو قوي ليها. وكمان ممكن اطحن قشور البيض واضيفها للتربة بس مش كتير، يعني كمية بسيطة قوي. قشور الموز اروي بيها ممكن مرتين في الاسبوع مش اكتر من كده. زي ما احنا شايفين كده الورق اتشرب من فوسفات الكالسيوم، وكان في عاصفة ترابية طبعا كانت مغطية الورق فالورق انتعش زي ما احنا شايفين. ده التسميد اللي بتحتاجه في الفترة دي. دي اول ثمرة طماطم كنت صورتها لكم قبل كده ورفعت لكم بيها فيديو، كنت مبسوطة بيها جدا وسعيدة بيها جدا. كمان ممكن اطحن اجفف قشور الموز واطحنها واضيفها برضو للتربة. هنا خلاص احنا لقحنا كده الازهار، هتبدأ ان شاء الله تطلع ثمار. يعني فترة الازهار وان هي تطلع ثمار تقريبا بتاخد شهر، يعني ما تقلقوش هتلاقوا الزهور طلعت بعدها كده في خلال شهر تكون الثمرة طلعت ان شاء الله. والاول ما بتطلع الثمرة بتبدأ تكبر برضو في خلال اسبوعين. هنا دي كانت اول ثمرة. بعد كده زي ما احنا شايفين ما شاء الله، اول ما بتطلع الثمرة بعديها على طول في خلال 3-4 ايام تطلع التانية، في خلال 3-4 ايام تطلع التالتة وهكذا. ويبدأوا يكبروا، هي بتبدأ صغيرة وبعدين تبدأ تكبر، وتاخد لها تقريبا حوالي شهر على بال ما تحمر وتبقى كويسة. هنا عشان انا كان في بعض الظروف منعتني ان انا اهتم بالنبتة، فهي اتأخرت شوية في الاسمار، ما كنتش سميتها في فترة من الفترات، فهي هتلاقوا حتى التحميل بتاعها ضعيف، يعني الشجرة مش مليانة ثمار كما ينبغي. يعني هي المفروض تبقى اكتر من كده بكتير، لكن انا لظروف معينة، يعني اللي متابع القناة هيعرف الظروف اللي انا عديت بيها، ما قدرتش اسمدها واهتم بيها في الفترة دي.
لكن هي المفروض طبعا بتطلع ثمار اكتر من كده. هي طلعت الثمار وقعدت فترة الثمار ما احمرتش، فانا لجأت للخميرة والعسل. وبرضو هسيب لكم رابط الخميرة والعسل، محلول الخميرة والعسل، في صندوق الوصف. وان شاء الله هنعيده مع بعض تاني باذنك يا رب. ظهر كده ما احمرتش، فانا عملت محلول الخميرة والعسل وسقيت التربة بيهم، وهنشوف التطورات مع بعض. انا سقيتهم بمحلول الخميرة والعسل مرة واحدة فقط، وهنشوف بعد كده هنتابع ايه اللي هيحصل. دي كانت كتجربة يعني، والحمد لله بعد 3 ايام لقيت ثمرة الطماطم بدأت تلون زي ما احنا شايفين. خلاص بدأت تاخد لون اهي، بقت اورنج. هي كانت كتجربة يعني. بعدها كمان بيومين بدأ الحمار بتاعها يظهر زي ما انتوا شايفين. طبعا بتبقى حاجة جميلة جدا يعني. والباقي لسه، لان دي كانت اول ثمرة، فهي اقدمهم يعني. زي ما انتوا شايفين كده يعني، ما شاء الله لا قوة الا بالله. لازم تزرعوا يا جماعة، لان فعلا دي حاجة مبهجة، حاجة جميلة جدا يعني. زي ما انتوا شايفين انا رابطة الشجرة، رابطة الفروع علشان خاطر تبقى قوية وما تتكسرش. هنا بدأت الثمار تحمر. طبعا منظر في منتهى الابداع ومنتهى الروعة، سبحان الخالق. حاجة جميلة جدا يعني. عندي هنا ثمرتين، دول الاحمر والباقي في طريقهم ان شاء الله. دول كده بعد محلول الخميرة تقريبا باسبوع. انا ما لجأتش للمحلول ده الا بعد فترة، لاني انا عارفة ان هو درجة اللون اتأخرت، فحاولت اغذيها بمحلول الخميرة والعسل ويديها لون يعني. الثمر دي كده عمرها تقريبا شهر. هنقطف بقى مع بعض كده. كانت حاجة بسيطة يعني. هما 3 ثمرات اللي احمروا لازم اقطفهم، لان انا مش مسمداها ب سماد كيماوي، فلازم اقطفهم عشان الطماطم ما تبص. وفي نفس الوقت قطف الطماطم او قطف اي حصاد او حصاد اي ثمار بتبقى بعد الندى، ما يبقاش على الثمرة ندى، والا الثمرة هتعفن مع التخزين. تبقى بعد الندى مش اثناء الندى، بعد الندى فترة يعني حوالي الساعة 8 كده. انا طبعا قطفتهم في اي وقت، لان انا هاخدهم واستعملهم على طول يعني، مش هسيبهم ولا هحفظهم في اي حاجة. فالجمع المحصول او جمع اي نبات بيبقى في اقفاص بلاستيك، وبيبقى بعد الندى حوالي الساعة 8 صباحا. بعد كده بقى هتبدأ الثمار تحمر، ونبدأ نقطف منها. مش هنسيبها على الشجرة كتير، لان النبات مفهوش اي مواد حافظة، فلو قعد كتير على الشجرة طبعا بيفسد. اول ما تحمر كده ونحس ان هي بقت مستوية كويسة، ونجسها ان هي مش جامدة قوي، نقطفها على طول. زي ما احنا شايفين كده بنبقى سايبين العنقود فيها شوية، عشان لو هنسيبها كام يوم فهي كده بتاخد غذاها من الجزء الاخضر ده، وبتحس ان هي لسه متواجدة في الشجرة. ما اقولكوش يعني حاجة قمة في اللذة يعني. طعمتها ما اقولكوش حاجة جميلة جدا. بقالي سنين ما دقتش طماطم بالجمال ده. فده كان المقطع بتاعنا النهاردة، وان شاء الله انتظروا مني المزيد من الفيديوهات، ويا رب اكون استفدت واكون وفيت لكم كل ما يخص زراعة الطماطم. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش بخالص الدعاء، واللي ما اشتركش في قناتي يا ريت يشترك لو القناة عجبته، واعملوا لايك وسبسكرايب وشير مع اصدقائكم كي تعموا الفائدة. شكرا، تحياتي لكم جميعا، استودعكم في رعاية الله.